أنا عندي 3 قطط، توتي، بشبش سباجيتي، وسلك. وفي حاجات اكتشفتها بس بعد ما بدأت أربيهم، زي إن السمك والحليب مش كويسين للقطط، تقريبا بيعملوا عفن في المعدة. ما فهمتش قوي من الدكتور بس أيوة. والحاجة التانية إنهم أغبياء، ما بيعرفوش الأكل اللي ممكن يأذيهم وبيروحوا يجروا عليه، ماما ماما أكليني أكليني. زي مثلا واحد من الأغبياء ال3 كل ما يشوف الشوكولاتة يروح عليها وياكلها. وقلت واو، أنا ما كنتش أعرف إن القطط بتحب الشوكولاتة. وبعد كام يوم اكتشفت من الدكتور إن القطط ممنوعة من السكريات، فمحدش يسمع كلامهم عشان هم نونات مش فاهمين شيء.